chers élèves, une autre fois dans une nouvelle vidéo. On va traiter aujourd'hui un modèle de contrôle numéro 1 pour les élèves du 3e année collège. على بركة الله نبداو بالسؤال التمرين الأول. التمرين الأول concernant le premier cours ديال les matériaux et objets. Il vous dit classer les mots suivants en objets et matériaux. Le cahier هو الدفتر كويفغ ماشي كويغ حيت ردوا البال حيت بعض المرات يقدر يعطيوكم كويغ او لا كويفغ. كويفغ هو النحاس والكوير هو الجلد. كاين بزاف ديال التلاميذ ماشي ما كيعرفوش ولكن ما كيقراوهاش كيقراوها بزربه ويقدروا يخطئوا فيها. دونك هذا هو الكويفغ اللي هو النحاس. فيغ ا ريباسي هو ميكوات. لو فير نقول لك لو فير ça veut dire هو الزاج. لو ستيلو الكاواتشو بيسيكليت كوتون. باش نفرقوا ما بين ماتيريو و اوبجي. ماتيريو كنجبدوه من لا ناتور من الطبيعه كيكون طبيعي و اوبجي كيدخل فيه الانسان وكيصايبو. الوغ نبداو بلو premier mot. لو كايي واش لقيناه معلق في الشجره يعني الشجره عطاتنا لو كايي؟ نو، الانسان كيصايب لنا لو كايي. دونك سي ان اوبجي. مزيان. لو كويفر واش الانسان كيصايب الكويفر؟ لو كويفر كنلقاوه في باطن الارض. ça veut dire ماتيريو كيدخلش كاع فيه الانسان. لو فيغ ا ريباسي الميكوات اللي كنحدو بها الحوايج واش كنلقاوها في الطبيعه؟ نو، الانسان كيصايبها. دونك سي ان اوبجي. لو فير الزاج ماشي هو كاس. ان فير مثلا نقولوا فير ابوار باش كنبينوا انه كاس للشرب. لو فير عادي كنلقاوه في الطبيعه. دونك سي ان ماتيريو. ستيلو ما كنلقاوش في الطبيعه، راه الانسان كيصايبو. دونك سي ان اوبجي. الكاواتشو راه كنلقاوه في الطبيعه، كنجبدوه من الطبيعه. دونك سي ان ماتيريو. بيسيكليت كيصاوبها الانسان. دونك سي ان اوبجي. لو كوطون كنلقاوه في الطبيعه في بعض النباتات اللي كيعطيونا لو كوطون. فوالا هذا التمرين الاول. دونك باش ما تخطئوش فيه، اي حاجه اللي كنلقاوها في الطبيعه كنسميوها ماتيريال ولا ماتيريو. اي حاجه كيصاوبها الانسان، لا بورت، امبريمونت، طابلو، بيرو، اي حاجه كيصايبها الانسان كتسمى اوبجي. سي كلير، ما كاين حتى شي مشكل. دابا ندوزو للسؤال الثاني. mettre une croix dans une case ou là dans la case qui convient. Les matériaux عندنا les verres اللي هما الزجاج. les plastiques اللي هما البلاستيك ولا ميتال هما المعادن. recyclable واش نقدروا نديروا لها اعاده تدوير. conducteur électrique واش كيوصل الكهرباء. isolant de la chaleur واش ما كيدوز ليناش الحراره. opaque معتم. transparent يعني يسمح بمرور الضوء. لو فير واش نقدروا نديروا له الريسيكلاج؟ وي. لو فير كيتطحن وكنوليو نديروا له غومودلومون يعني اون كنديروا له يعني كندوبوه وكنصاوبوا منه يعني اشكال جديده. لو بلاستيك ريسيكلاج oui, il est recyclable. Le métal, il est recyclable? Oui, حتى هو recyclable. Donc, tous les matériaux sont recyclables. يعني باش كنعاودوا الاستعمال ديالهم مرة أخرى. واش كوندكتور إلكتريسيتي واش حطيناه في البريز ديال الضوء غيوصلنا الضوء أو لا؟ لي فيغ on les protège كنبروتيجيو بهم الأسلاك ديال الكهرباء.
Et les conducteurs électricité, non. Il est isolant. Plastique, non. C'est isolant. Le métal, oui. Le métal, il est plus conducteur en électricité. هادو معروفين. دابا isolant de la chaleur. Même un isolant de la chaleur. Mais qui دوز ليناش الحرارة. Le verre, wesh isolant de la chaleur. Wesh. Mais qui دوز ليناش الحرارة. نقولوا un peu. Le plastique, non. Le métal, oui. Le métal كيدوز لينا الحرارة بزاف. البلاستيك ما كيدوزش ليه ديك الكاسرول كنديروا فيها هذيك القبضه ديال الكاسرول كنديروها اون بلاستيك علاش باش ما كدوز ليناش الحرارة ولكن لو فيغ كيدوز لينا شي شويه. واش اوباك لي فيغ سون اوباك نو. واش ترونسبارون وي. لي فيغ ماشي اوباك ماشي معتمين كيدوزوا الضوء. بلاستيك واش اوباك نقولوا les plastiques sont normalement translucides. يعني ما opaque ما transparent كيكونوا translucides. Les métals sont opaques. Transparents non. donc بما انه هنا ما عنديش اختيار ما يكونش opaque بطبيعة الحال. les plastiques ماشي opaque ماشي transparent نديرو non. يعني sont translucides بكل الأحوال. Ils sont translucides. Bien. Nous autres سؤال الثالث. Complétez les phrases en utilisant les mots suivants. Anion. هي كل ذرة ديجا عندها لو موان اكتسبت إلكترون أو أكثر. Négatif. Gagné. Noyau. Positif. Électriquement neutre. L'atome, الذرة, constitué d'un noyau, يعني كتكون من واحد النواة qui porte une charge. هاد النواة هادي لا شارج ديالها كي دايرة؟ elle est positive. النواة دائما لا شارج ديالها كتكون positive. et quoi d'autre? et des هنايا et des électrons. هنا ما كاينش électron. et des électrons voilà qui portent des charges qui إلا كان l'atome فيه des noyaux positifs. Les électrons automatiquement qui ont des charges négatives. Des charges négatives. Voilà. Un monoatomique. Donc, un monoatomique, elle est un ion négatif. Elle est un ion négatif. Je connais un ion. Un anion. هو اللي عنده دي شارج نيجاتيف. ان انيون مونو اتوميك. ما معنى مونو اتوميك؟ كيتكون من اتوم وحده اللي هو سي ال موان باغ اكزومبل. بحال مثلا او 2 موان سي ان انيون. ماشي بحال سي او 3 2 موان. سي او 3 2 موان ماشي مونو اتوميك هذا بولي اتوميك. Un anion monoatomique est un ion négatif qui résulte d'un atome qui a quoi? أي anion, il doit être gagné. وباش نبين أنها gagné نقدر نزيد هنا واحد جي. عف دماغي شنو غتولي غانيون هنا باش نعرف أنها راه gagné. دونك ممكن نخطأ في هذا المشكل وكنسى انيون واش gagné ولا بيردي. كندير هنايا الجي عف دماغي. هي ماشي ما كنديروش الجي في الواقع ولكن في دماغنا باش كنعرفها غانيون انيون. دونك غنقولوا كيا
gagné. Donc, il y a gagné un ou plusieurs électrons. L'atome qui دايره في la charge ديالها électronégativement neutre. Elle est électronégativement neutre. Voilà. Donc, normalement, lorsqu'il y a des électrons, donc, voilà. هذا هو السؤال الثالث. ندوزو للسؤال الرابع. Relié par flèche. Donc, هذه عندها moins E. عندها moins E. هذا le numéro atomique Z. معروف. Plus ZE. Ça veut dire plus, ça veut dire qu'il y a un noyau. وهذا moins, ça veut dire ديال électron. وهذا c'est un ion. Donc, relié par flèche. Donc, je vous des flèches. Comme ça. Le numéro atomique معروف هو Z. Une fois que tu fais le numéro atomique, نديرو Z. Charge d'un électron, فين هي la charge ديال l'électron دائما la charge électron كتكون négative ماشي positive. La charge ديال l'électron كيكون هو هذا. قال لك charge du noyau دائما charge du noyau كيكون positive. Plutôt هذه charge ديال l'électron. Charge ديال l'électron درنا هو هذا. و charge de noyau كتكون positive. وكيبقى لنا السامبول ديال ايون كلورير هو هذا. دونك التمارين الاولى اللي كتكون حاولوا ما تضيعوش فيها الوقت لانها كتكون سهله وكنعطيوكم تقريبا 10 بوين ولا 8 بوين يعني كنعطيوها لكم صافي دير تقدروا تاخذوها بلا مجهود يعني تكون ديجا فاهم لو كور بلا مراجعه تقدر تجيب هاد 8 النقاط. ندوزو واحد 8 النقاط حتى هما موين سورتو الطابلو الاول ما فيهش شي حفاظه كثيره. نعرفوا شنو هو مونو اتوميك كيتكون من اتوم وحده. بولي اتوميك فيها بزاف ديال لي زاتوم. والملاحظه اللي كنعطي التلاميذ هو من تلقاو ان اليمون فيه بروميير لتر ماجيسكول والثانيه مينيسكول عرفوها سي ان اتوم بوحدو بحال هذا لو فير عندنا اف ماجيسكول و او مينيسكول هذه كامله اتوم وملي كيكونوا دو لتر ماجيسكول بحال سي ماجيسكول و او ماجيسكول هذه اتوم هذه بولي اتوميك وهذه مونو. دونك مونو اتوميك في لي زانيون يعني مونو اتوميك وعندهم ناقص ومونو اتوميك في لي كاتيون يعني وحده وفيها بلس. بولي اتوميك هي فيها بزاف ديال لي زاتوم وفيها ناقص وبولي اتوميك في لي كاتيون هي فيها بزاف ديال لي زاتوم وفيها بلس. الوغ اف او دو بلس شحال كاين اتوم هنايا فيها وحده وشنو عندنا بلس دونك هذا كاتيون اوف مونو اتوميك نجيبوه لهنا. فوالا CO3 دو موان شحال كاين من اتوم كاين بزاف كاين 3 ديال الاكسجين وكاين واحد في الكربون صافي دير بزاف وإنا اشاره كتحمل ناقص دونك هذا انيون ناقص صافي دير انيون هنايا وبولي اتوميك دونك نحطوه في انيون بولي اتوميك. ندوزو لهذا شحال كاين من اتوم كاين ان بوحدها وإنا اشاره كتحمل ناقص صافي دير انيون ولكن مونو اتوميك. شحال كاين من اتوم كاين 3 ديال الهيدروجين وواحد من الاكسجين بزاف كاين 4 وإنا اشاره كيحملوا اشاره زائده صافي دير كاتيون بولي اتوميك. Bien, ندوزو l'autre.
CR2 O7 moins. هذا عنده 7 atomes d'oxygène و جوج ديال الكروم. Ça veut dire عنده بزاف. هنا إشارة ناقص. C'est un anion polyatomique. Voilà. عنده زوج زد ان دو بلس. شحال من اتوم؟ هذه ماجيسكول وهذه مينيسكول. وعنده بلس. Ça veut dire كاتيون مونو اتوميك. عنده زول اف موان مونو اتوم لانه اتوم وحده عنده ناقص. Ça veut dire انيون مونو اتوميك. انيون مونو اتوميك. K+, c'est un cation monoatomique. لأنه كيتكون من أتوم وحدة. فوالا وكنكونوا سالينا السؤال الأول كي تري سامبل. دونك هذا دائما كيتحط في التمارين. Choisir parmi ces ions ceux qui ont une charge égale à plus 2. Charge est égale à plus 2. فين كاين هاد plus 2؟ Très simple. هاد plus 2 فين كنلقاوهم؟ هنايا عندنا moins 3. هنا عندنا moins 1, moins 2, moins 2, plus 2. هذا. Plus 2. ها هي. Choisir parmi les ions qui ont une charge égale à plus 2, هما هادو. Tout simplement. هما هادو les ions. Voilà, tout simplement. Bien. Complétez le tableau suivant. هنايا خصنا نردوا شويه ديال البال. هنا كتبدا الصعوبه ديال التمارين. هنا عندنا الصوديوم والكروم كيجي دي زيليمون بلا ما نفكروا خصنا نديروهم. عندنا لو نيميرو اتوميك، nombre ديال لي زيليكترون، charge du noyau، charge des électrons، charge de l'atome. وعندنا le chrome عنده 24. Alors هنا باينه le numéro atomique، nombre des électrons هو le numéro atomique. Donc هنايا عندنا nombre électron هو le numéro atomique 24. Donc هنا نديرو Z est égal à 24. charge des noyaux ما كتبدلش وكنعرفوا ان charge des noyaux il est positif. charge de noyau هنا positif. كنعرف ان charge des électrons كيكونوا نيجاتيف. هادو اول حاجه باش ما نخطاش فيهم. بما ان charge ديال noyau positif كنديرو وكنديرو حداها كنعرفوا انه ZE la charge ديال la charge ديال النويو ديال الالكترون plus ZE في les électrons في النويو و moins ZE في les électrons. دونك غنزيدو هنايا هاد 24 هادي هي Z plus 24 وكنضربوها في E. الوغ بما ان هادي اتوم عندها moins 11 خصها تكون عندها plus 11 E. هادي plus 24 E هادي عندها moins 24 E. دونك هادو هما اللي زدناهم نديروهم بألوان مختلفة. لا شارج دو لاتوم دائما كتكون زيرو. يعني plus 11 E moins 11 E égale à 0. هنا
plus 24E moins 24E égale à 0. كيبقى لي هنايا le nombre de électrons هو 11. Alors هنايا Z est égal à 11. Z est égal à 11. هذه très simple ما فيها شي صعوبة. Plutôt Z est égal à 11. Donc les atomes ما فيهمش مشكل. jamais واش كيكون فيهم شي مشاكل. هنايا السؤال الاخر لو نيميرو اتوميك دو سوفر دائما حيت كاين دي زاتوم ممكن نهار الامتحان ما يعطيكمش لو نيميرو اتوميك ديالهم خصهم يكونوا محفوظين اللي هما الهيدروجين 1 اللي هو النيتروجين 7 اللي هو الاكسجين 8 اللي هو الصوديوم 11 اللي هو الكلور 17 اللي هو الالومنيوم 13 هادو مستحيل يعطيكم في الامتحان لو نيميرو اتوميك ديالهم ولكن ملي كيعطيك لو فير لو سوفر لو كويفر لو فلور ايتترا نقدروا نعطيكم هنايا لو نيميرو اتوميك. هنا خصنا نسطروا على المصطلحات اللي غتفيدني كما كتشوفوا. انا ندير هاد المصطلحات اللي غتفيدني الكلمات اللي غتفيدني نديرها بلون مغاير. لو نيميرو اتوميك دو سوفر Z est égal à 16. هذه مهمة. L'atome de soufre peut gagner 2 électrons. هادو جوج ديال الحوايج غيفيدوني. ما يمكنش ما نسطرش عليهم لانه خصني نرد لهم البال. وباش كتعطيني واحد الايون دو سوفر كيعطيني واحد الايون دو سوفر. مزيان. دابا نبداو السؤال. Écrire la formule chimique ion de soufre et donner le type de l'ion. Alors, l'ion de soufre, عندنا ها هو لو سوفر كنرمزوا له باس كنديرو اس اول حاجه. مزيان. gagner ça veut dire ما معنى gagner ça veut dire c'est un cation ou un anion. gagner gagnant anion وكنعرفوا ان الانيون عنده سامبول موان. وشحال غانيي 2 الكترون يعني غنقدروا نديروا هاد الموان هادي قدامها 2 وغنديروا لها نحطوها في الاعلى وغنديروا لها لون مغاير. دونك هذا هو لو سامبول. دونك لاتوم دو سوفر ها هي لو سوفر عطاوها لنا غانيي ناقص ça veut dire غانيي شحال 2 الكترون ها هي جوج. تيب ديال هاد ليون هذا واش انيون ولا كاتيون؟ بطبيعه الحال غيكون انيون. فوالا وكنكونوا سالينا بوتي ا. لا فورميل دو ليون هي هادي لو تيب دو ليون هو هذا. مزيان. Déterminer le nombre des électrons de l'ion de sulfure. Le nombre ديال الالكترون قال لك عطينا عدد ما قالكش لا شارج. اتونسيون شحال من واحد كيخطا ما بين لو نومبر الكترون نومبر عدد ما فيه لا بلوس لا موان لا او لا حتى شي حاجه عدد. الوغ شحال كان عنده من الكترون هاد لاطوم 16 وغاني 2 شحال ولاو عندها 16 بحال واحد الشخص في الدار ديالو عنده 16 درهم خرج وربح 2 دراهم شحال ولاو عنده 18. اذا لو نومبر هو 18 تو سامبلومون كان عنده 16 وإلا غاني 2 الكترون ولاو عنده 18. دابا déterminer le nombre des charges positives. Voilà. Le nombre des charges positives dans la noyau. وكنعرفوا ان النويو ما عمرها تغير واخا تكتسب الذره الكترونات وتفقد الكترونات ما عمرها كتبدل. كانت 16 غتبقى 16. وكنعرفوا ان النويو غنديروا لا شارج دي نويو لا شارج كنرمزوا لها باش كنرمز لها بكي ديالاش ديال النويو صافي دير ان. انا نديرها لتحت ان كتجي لتحت.
كتساوي شحال كتساوي لا شارج ديال نوايو؟ كنعرفوا ان لا شارج دو نوايو الي بوزيتيف. وشحال الزد القديم اللي كان عند هذا النوايو كان زد كتساوي 16. اذا نديرو 16 او صافي. ديتيرميني لو nombre des charges positives dans le noyau de l'ion sulfure هو le nombre هو 16. Le nombre est 16. وإلا قال لك la charge ديال noyau هي Qn plus 16E. Calculer la charge d'ion de sulfure. هادي بخصوص les noyaux. ونديرو هنايا جوست اكوتي ولا نديروها في الوسط كي او ça veut dire la charge électron. شنو كتساوي؟ كتساوي هذه كتساوي بعدا اشاره ناقص وكتساوي 18 او. لا شارج ديال الايون شنو هو كي كبيره اي كتساوي هذه لا شارج ديال الايون. شنو كتساوي لا شارج ديال الايون اللي طلب منا؟ هي المجموع ديال كي او زائد كي ان. هي كي او بلس كي ان كتساوي ديجا كي او شحال كتساوي؟ ناقص 18 او. ناقص 18 او. وكي ان ها هي زائد 16 او. زائد 16 او. في لي ماتيماتيك ناقص 18 او زائد 16 او كتعطيني ناقص جوج او. ناقص جوج او هي هاد ليليمون هذا اللي عندنا هنايا. دونك هذا هو الجواب على السؤال الاخير. مزيان. جوسكا مينتونون سي كلير. اللي ما عندوش دي كيسيون في الاخر في الفيديو حاولوا تعطيو دي كومونتير فيهم لي كيسيون. انا نجاوب على لي كيسيون كاملين. ندوزو للتمرين الاخير. بيان. هذا التمرين الاخير عباره عن تقريبا بحال المساله كما كتعطى في لي ماتيماتيك دائما كتكون عليها 4 ديال النقاط. Ahmed a trouvé dans le laboratoire de physique 3 types de plastique. عنده 3 لي تيب دو بلاستيك ما عارفهمش. عنده لقى 3 الانواع ديال البلاستيك وما عارفش شكون هما. هاد لي بلاستيك هما البي اس والبي او والبي في سي. ممكن نحطوهم حتى بعضياتهم ما نقدرش نفرق بيناتهم. Pour les identifier باش نفرقوا بيناتهم il a mis ces plastiques dans 2 béchers. واحد فيهم ماء حلو او دوش وواحد فيهم او صالي. الوغ من كنرجعوا للدرس ديالنا درنا لكم واحد الريزومي واحد الخطاطه. في هاد الخطاطه شنو كاين؟ كنحطوا لو دوس كنحطوا فيهم لي بلاستيك كامل. شنو كيبقى كيطلع لينا في لو دوس؟ كيطلع لينا في لو دوس seulement le polyéthylène. دونك لو بولييثيلين هو اللي كيطلع لنا في لو دوس. غنمشيو لو دوس هنايا كنلقاو بوحدو اللي طالع اللي هو شنو؟ اللي هو البولييثيلين. اسكو سي كلير؟ دونك دوني لو نون دي بلاستيك. اول حاجه البي اس كنسميوها بولي ستيرين. هذا بي اس هو البوليستيرين. بي او بولييثيلين. بي او بولي éthylène. البي في سي هو البوليكلورور دو فينيل. هادو خصهم يكونوا محفوظين في لو كور. هو بوليكلورور
de vinyle. والpolychlorure de vinyle, متعدد chlorure الفينيل. Donnez le logo de chaque type de plastique. Le logo واش نعطيو le logo type de plastique PS ou le PVC ou le PE. Ou qui déterminer le nom de plastique A, B, C en utilisant les résultats de l'expérience. Donnez le logo avec le logo de PS ou qui confie le recyclage. Donc, نديرو السهم ديال الريسيكلاج وكيكون فيه ارقام. كما كتعرفوا انه لو بي في سي هو اخطر نوع ديال البلاستيك كيكون فيه الريسيكلاج. انا ديجا ما عنديش هنايا العلامه ديال الريسيكلاج راك تعرفوها. انا ندير وسطو مثلا واحد لو سيركل ça veut dire recyclage. On va voir ici. ندير واحد لو سيركل comme ça ça veut dire العلامه ديال الريسيكلاج و dedans ندير واحد لو نيميرو اللي هو 6. Bien. Le PE عنده جوج ديال الانواع. le PEHD haute densité, le PEBD basse densité كيكون عنده 4 و 2. كيكون فيه 4 و 2. le 4 et le 2. le PEP كيكون فيه le 5, le PET كيكون فيه le 1 وكيبقى le PS. Déterminer le nom des plastiques ABC. دونك كما كنعرفوا هنايا A الوحيد الذي يطفو فوق الماء العذب هو le PE. A غيكون هو le PE والوحيد اللي كيكون فوق الماء العذب. لو سي الوحيد ماشي الوحيد اللي كيطفو فوق الماء المالح. كاين لو بي او وكاين لو بي اس. دونك سي هو لو بي اس بوليستيرين. ولي ما كيطفو لا في الماء العذب ولا في الماء المالح كيكون باين هو لو بي في سي. دونك هذا التمرين هذا il est très intéressant. ردوا ليه البال. كنكونوا سالينا النموذج ديال الامتحان ديالنا. جو vous souhaite bonne chance et à la prochaine vidéo ان شاء الله.